بعد 20 سنة تلقيت اتصال من مين؟ بيقول لي عم فتش على الصورة. وبدي ارجع اجتمع انا وياك بنفس المحل وبدنا نشوف البنت. وين جويس هلا؟ كنت جاية من الجابون؟ الساعة 9 طلعنا، ما حست الا ظلت نازلة نازلة قوية، فقعت انكسرت بالنص، سلمت للأمر الواقع يعني. شاب وصل وزنه لل 250 كيلوغرام، فصار هدفه بالحياة إنه يخسر هالوزن. قدر حسن يوصل لهدفه؟ تاتيانا وليلي. لا لا، ليلي. ليلي. تاتيانا. ليلي وتاتيانا. تاتيانا. لا، ليلي. ليلي. مثلي مثلك مع وسام بريدي، الأربعاء 9:45 المساء على MTV.